السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ ان شاء الله في الفيديو ده هنكمل مع بعض باقي الطقم اللي كنا بدأناه في الفيديوهات اللي قبل كده. كنا اشتغلنا الكوفية والايس كاب، في الفيديو ده ان شاء الله هنشتغل الجوانتي. هنشوف الكوفية مع بعض اهي. انا اشتغلتها بغرزة الصدفة، بس اشتغلت عواميد بلفتين علشان الغرزة تكون مريحة وانسيابية في اللبس. بصوا ده شكلها وده توزيع الالوان اهو، شايفين؟ وركبت لها الشراشيب دي. طول الكوفية 2 متر و10 سنتي وعرضها 23 سنتي. اخدت 200 جرام بالظبط من غير الشراشيب. تمام. معايا كمان الايس كاب اهو، اخد شلة واحدة من غير طبعا الجزء الاسترتش ده والكورة البومبوم، بقى الجزء اللي هنشتغل منه الجوانتي. اشتغلتها بنفس الغرزة، بس هنا العمود بلفتين، انا اشتغلته عمود بلفة واحدة اهو. ده شكل الصدفات، بصوا توزيع الالوان، وده شكل الكوره اللي اشتغلتها. تمام كده. هنشتغل بقى مع بعض الجوانتي. معايا باقي الخيط اللي اتبقى من جزء الايس كاب. معايا الجزء ده خيط ناكو في زون اهو. ده الجزء اللي انا بدأت بيه الاسترتش بتاع الايس كاب اهو. هو نفس الخيط مكمله بيه، واشتغلت جزء الاسوره بتاع الجوانتي. الجزء ده ليه فيديو معانا بالتفصيل، هحط لكم اللينك. انا هشتغل الجوانتي بمقاسين مختلفين. اولا بدات الجزء الاسترتش ده بابره 3.5 علشان عايزاه يكون ماسك نفسه شويه، طبعا مش عايزاه يكون مريح ويكون استرتش اكتر، فاشتغلته بابره 3.5. هكمل شغل على الجوانتي بابره مقاس 4، برده مش حابه ان الغرزه تكون واسعه علشان طبعا هو بعد كده هيريح في اللبس. تمام. معايا الجزء ده انا هبدأ ان انا اقفل. خلاص اشتغلته ب3.5، هكمل بقى ب4 وهقفله على بعض بالشكل ده اهو. هنقفل الجزئين على بعض كده علشان يدونا الاسوره مقفوله. او هنيجي في اول غرزه هندخل كده الجنب التاني في الغرزه الاولانيه برضو، وهنسحب الحلقه بتاعه الخيط لسه موصول معايا ما فصلتوش اهو. سحبت الخيط في الجنب التاني وهبدأ ان انا اقفل بمنزلقه. كل غرزه هتقابلني هاخد قصادها الغرزه اللي قصادها وهطلع بمنزلقه. عايزه اقول لكم ان انا بدات الجوانتي ده باسوره، العرض بتاع الاسوره 9 غرز. تمام. انا اشتغلته 9 غرز، ممكن تطوليه ممكن تخليه اقصر من كده براحتك طبعا. كل غرزه هتقابلني هدخل فيها وفي اللي قصادها الجنب التاني وهسحب منزلقه. قفلت الجنبين على بعض بمنزلقه، هاخد سلسله للتثبيت وهنهي الشغل بالخيط ده. خلاص احنا هنقلبه كده اهو. دي العدله بتاعته والتقفيل من جوه. خلاص هفصل الخيط وهكمل شغل بالخيط الملون، وهبدا ان انا اوصله اهو. هاجي هنا على المكان اللي انا قفلت فيه، هدخل هسحب الخيط كده وهعمل عقده خفيفه علشان أأمن الشغل بتاعي. وصلي طبعا الخيط بالطريقه اللي انت متعوده عليها واللي بتريحك. تمام. انا بحب اعمل عقده خفيفه كده، بعد كده بنضف بابره التنظيف. خلاص هاجي هنا في نفس المكان اللي انا ربطت فيه الخيط، هسحب الخيط وهطلع بارتفاع 3 سلاسل وهحسبهم اول عمود في السطر. هلف الخيط وهاجي جنب الارتفاع وهشتغل عمود كمان. دي الصدفه الاولى بالنسبه لي، او يعتبر نص صدفه لان انا هكملها وانا بنهي السطر. تمام. بعد كده هلف الخيط وهعد سطر 2 3 4 لان السطر هنا عندي انا بحسبه قصاده غرزه. تمام. فانت هتعدي سطر 2 3 4. طبعا لو الموضوع صعب بالنسبه لك ممكن ان انت تشتغلي على الحرف بتاع الاسوره بغرزه الحشو، الموضوع كمان هيكون اسهل بالنسبه لك. انا في الجوانتي بفضل ان انا اشتغل بالغرزه بتاعتي على الاسوره على طول، في الغرزه دي بالذات اهو. سطر 2 3 وهاجي على السطر رقم 4 وهشتغل صدفة جديدة بتتكون من 2 عمود بلفة في نفس المكان وسلسلة و2 عمود بلفة. تمام. الصدفة كلها بنشتغلها في غرزة واحدة. بعد كده هلف الخيط على طول وهعد سطر 2 3 وهاجي في السطر رقم 4 ونخلي بالنا سطر 2 3 هاجي في السطر الرابع وهشتغل صدفة كمان 2 عمود بلفة وسلسلة و2 عمود في نفس المكان اهو بالشكل ده. تمام. هكمل السطر الاولاني كله بنفس الطريقة، 2 عمود سلسلة 2 عمود وهعدي 3 غرز وهاجي في الرابعة اشتغل 2 عمود سلسلة 2 عمود. دي الصدفات بتاعتي. انا هكمل السطر وارجع لكم ونقفله سوا. وصلت لنهاية السطر الاول
اهو. هيقابلني بعد كده الارتفاع والعمود الاولاني، هلف الخيط وهاجي في نفس المكان اللي فيه الارتفاع وهكمل الصدفة بتاعتي، وهشتغل 2 عمود جنب بعض عشان الصدفة بتاعتي تكون 2 عمود وسلسلة و2 عمود. بعد ال2 عمود هاخد سلسلة وهقفل السطر بتاعي، هقفله في السلسلة التالتة من الارتفاع، هدخل وهسحب الخيط وهقفل بمنزلقة. كده الصدفة الأخيرة اتكونت معايا. هبدأ السطر التاني وهاخد ارتفاع 3 سلاسل وهلف الخيط، هرجع على المكان اللي كونته السلسلة دي اللي هو في نص الصدفة اهو، هشتغل عمود واحد بس. يعني دايما ببدأ الصدفة بتاعتي او السطر بتاعي بارتفاع وعمود نص صدفة على ما اخلص السطر وارجع واكملها. بلف الخيط وباجي على الصدفة اللي بعد كده في النص هنا مكان السلسلة الفراغ ده، وبدخل فيه وبشتغل صدفة كمان 2 عمود وسلسلة و2 عمود. يعني فوق كل صدفة بتقابلني بشتغل صدفة زيها. ده السطر التاني. انا هكمل شغل بنفس الطريقة وهوصل لنهاية الصدفات، وهاجي في الصدفة الاخيرة هشتغل 2 عمود وسلسلة وهقفل السطر في السلسلة رقم 3. هكمل لحد ما اوصل بالجزء ده لطول الكف. يعني انا اشتغلت الاسورة للجزء ده، بعد كده هشتغل لحد ما اوصل للمنطقه دي اللي انا بفصل فيها الصباع الكبير عن بقيه الصوابع. تمام. هكمل وهرجع لكم عشان نشوف اشتغلت كام سطر ونشتغل الخطوه اللي جايه مع بعض. واشتغلت كده 4 سطور، وده مقاس مناسب لمقاس الكف اللي انا شغاله له الجوانتي. انا شغالاه لطفله 12 سنه تقريبا. طبعا انت بتشتغلي للمقاس اللي انت عايزاه، بتقيسي المنطقه من هنا من اول الصوابع لحد المعصم، هي دي المنطقه اللي انت بتشتغلي فيها الجزء ده. الجزء ده طلع معايا 4 سطور مظبوطين جدا. لو انت بتشتغليه لمقاس كبير ممكن توصليه ل5 و6 كمان. تمام، حسب السن اللي انت بتشتغلي له. دي اخر صدفه، وهلف الخيط وهاجي في المكان اللي انا كنت طالعه منه بالارتفاع والعمود، وهشتغل 2 عمود في نفس المكان اهو، وهاخد بعديهم سلسله وهقفل في السلسله رقم 3 بمنزلقه. تمام كده. الخطوه دي بقى هنبدا ان احنا نفصل الصباع الكبير عن ال4 صوابع التانيين. تمام. هنعمل ايه؟ هنشتغل وهنكمل شغل عادي خالص. هاخد ارتفاع 3 سلاسل، هلف الخيط وهاجي ارجع كده شويه للمكان اللي كونته السلسله هنا، وهدخل وهشتغل عمود كده. نص الصدفه اللي في بدايه السطر اتكون معايا. نخلي بالنا ان احنا في السطر ده هنفصل الصباع وهنسيب المكان اللي الصباع بيطلع منه هنا. تمام. بعد كده هاجي على الصدفه اللي بعد كده اهو، المكان الفراغ ده هدخل فيه اللي هو في نص ال4 عواميد، وهشتغل صدفه كمان 2 عمود سلسله 2 عمود اهو. وكل صدفة هتقابلني هشتغل فوقيها صدفة. وصلت كده للصدفة قبل الأخيرة. بصوا اهو، دي المفروض آخر صدفة اللي أنا هشتغل فيها، وبعد كده هقفل السطر وهشتغل عمودين وهقفل في الارتفاع. لا، أنا بسيب الصدفة اللي هي الأخيرة دي كده. الصدفة اللي قبلها أهي في صدفة هسيبها وهضم الجنبين على بعض كده. بصوا هسيبها كده مفتوحة أهي. بعد الصدفة الأخيرة هلف الخيط، اسيب الصدفه دي هتخطاها خالص، هاجي على المكان اللي فيه الارتفاع وهكمل الصدفه اللي انا كنت بدأت بيها السطر اللي هي اهو. هشتغل 2 عمود تمام، وهاخد سلسله وهقفل السطر في الارتفاع في السلسله الثالثه. خلاص كده السطر اتقفل معايا اهو. بصوا المكان اللي انا سبته للصباع. عايزه اقول لك كمان ان انت ممكن تسيبي للمقاس الكبير صدفه واحده بس، لان المكان بيكون واسع، او لان احنا بننقل من صدفه للتانيه على طول، فالمكان بيكون واسع بالشكل ده. تمام. لو انت عايزه تسيبي اكتر طبعا وعدد الصدفات معاكي مساعدك ممكن تسيبي صدفتين، لكن انا شايفه ان صدفه واحده بس تكفي الصباع حتى لو كان مقاسه كبير اهو. خلاص انا كنت بادئه ب7 صدفات. خلاص قفلت السطر بتاع الصباع ده على 6 بس. خلاص كده السطر اتقفل معايا، وهاخد ارتفاع 3 سلاسل علشان ابدا السطر اللي بعد كده. بعد ما تخطيت الصدفه دي هكمل شغل على الجزء ده اللي هم ال6 صدفات اهو. الف الخيط بعد الارتفاع هاجي في المكان اللي فيه الفراغ ده وهشتغل نص الصدفه بتاعتي اللي انا متعوده ابدا بيه السطر. وبعد كده كل صدفه هتقابلني هشتغل فوقيها صدفه زيها 2 عمود وسلسله و2 عمود. خلاص اللي بعدها كمان، يعني خليكم معايا بقى الجزء ده علشان تشوفوا الشكل بقى عامل ازاي. وادي السلسله وال2 عمود
اهو ده اول سطر بعد ما قفلت الجزئين على بعض. تمام، 2 عمود اهو، سلسلة و2 عمود. تمام، هلف الخيط واكمل شغل عادي جدا كأني شغالة زي الجزء اللي تحت بالظبط. الفرق ان الصدفات قلت معايا صدفة اللي انا سبتها علشان مكان الصباع يكون مفتوح. بصوا اهو الشكل بقى كده. تمام، طبعا صورته زي ما انتوا شفتوها في بداية الفيديو في اللبس، واضح جدا ان الصباع من هنا مكانه ده وان المقاس مظبوط. تمام، خلاص هتكملي بقى شغل هنا على الجزء بقى اللي هو من بداية الصوابع لحد الطول اللي انت عايزاه. عايزة لحد العقل هنا في النص، عايزاه اعلى شوية، عايزاه يغطي الصوابع كلها، زي ما انت عايزة. بتشتغلي الجزء ده وبتطلعي بيه لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه. انا هكمل وهرجع اوريكم الشكل وصل لايه. وده شكل الجوانتي بعد ما خلصته. انا اشتغلت 4 سطور عشان اوصل للطول ده. طبعا لو انت عايزه تطوليه عن كده هتزودي عدد السطور عشان يداري صوابع اكتر. اتمنى ان شاء الله ان هو يكون عجبكم. هستنى طبعا رايكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي لسه بيشوفني لاول مره وما عملش اشتراك يدوس على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.